طلاب الأعزاء برايمري 6 في الجزء الثاني من الريفيجن بتاعت برايمري 6. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن أسئلة الكومبليت. Number 1. The range of the set of values 7, 2, 6, 5, 9 and 5 is what؟ أنا هنا عاوز الرينج، يبقى هعمل ال greatest value اللي هي 9 minus ال smallest value اللي هي ال 2 هتلاقي equal 7. 4.75 liter equal cubic centimeter. عشان أعمل convert from liter to cubic centimeter يبقى أنا هعمل times ال 1000 هتبقى equal 4750 يعني 4750. Number 3. If x over 3 equal 9%. طيب ال 9% أول حاجة هعمل لها convert يعني تبقى ال x over 3 equal 9 over 100. هعمل cross multiplication يبقى ال x equal 27 over 100 or 0.27. The ratio between 16 hours and 1 day in simplest form. طبعا ال 1 day هو 24 hours يبقى أنا بعمل ratio ما بين 16 و 24. هنا نقدر نعمل divided by 4 هتلاقي هنا equal 4 to 6 ونقدر نعمل divided by 2 تاني هتبقى equal 2 to 3. اوكي يبقى هنا ratio 2 to 3. نخلي بالنا ممكن نعمل ال 16 to 24 على الكالكوليتر على طول هيطلع لي simplest form. Number 5. The next figure in the pattern. الباترن ده في أنا عاوز ال next figure فيه فهلاقي هنا ده square عامل rectangle في ال left down وبعدين عمل الانجل في الليفت داون، بعد كده سكوير تاني عمل انجل في الرايت داون، بعد كده عمل السكوير الانجل في الانجل اب ليفت، يبقى في السكوير اللي بعد كده هيبقى الرايت اب. Number 6. If the drawing length 3 cm and the real length 30 meter then the drawing scale يبقى أنا بعمل ratio ما بين ال drawing scale اللي هي 3 سنتيمتر to ال 30 متر. طيب المتر لازم أعمل له convert إن أنا أعمل times ال 100 هتبقى equal 3 to 3000. أعمل simplest form هتبقى 1 to 1000. Number 7. Half equal space percentage أنا عاوز أعمل convert percentage يبقى هعمل multiply 100 هتبقى equal 50%. Number 8. If the marks of pupils in one of the tests are 30, 37, 32, 47, 43 and 30 the range of these marks أنا هنا عاوز أعمل calculate range. الرينج إن أنا بعمل greatest value اللي هي مين؟ ادي هنا عندي ال greatest value اللي هي 47 minus ال smallest value اللي هي عندي هنا 30. لما اعمل 47 minus ال 30 هتبقى equal 17. Number 9. 1.5 liter عاوز اعملها convert to centimeter زي ما خدناها في number 2 ان انا هعمل times ال 1000 هتبقى equal 1500. Number 10. هنا أنا عندي rectangle ABCD. ال ABCD ده rectangle الميجر بتاعت الانجل BAH اللي هي الانجل دي كده ب 35. طيب عاوزك تركز كويس أوي معايا إن الريكتانجل هو all angles are equal 90 يعني الانجل بتاعت ال B دي كده ب 90 والانجل اللي هي ال BAH ديت ب 35 يبقى نقدر نعمل calculate للانجل دي يس. ليه؟ لأن ده triangle والميجر بتاع التراينجل ب 180 يبقى هعمل 180 minus open bracket ال 35 plus ال 90. لما اعمل دول بلس هيبقى 125. لما اعمل 180 minus ال 125 هيبقى 5 هنا عشان تبقى 30 و 5 عشان تبقى 80 يبقى 55 degree. Number 11. The four sides are equal in length in each of space and space. يا ترى السايدز equal في الشيبس مين؟ هلاقي في السكوير وهلاقيه كمان في الرومبس. Number 12.
The volume of cuboid which its base is square of side length 5 and its height is 4 سنتيمتر. يبقى انا عاوز اعمل calculate للفوليوم لمين؟ للكيوبويد. الفوليوم بتاعت الكيوبويد هي length multiply weights multiply height، بس هنا ده فيه base، يبقى انا هعمل base area multiply الهايت. طيب البيز هنا سكوير، يبقى الاريا بتاعت السكوير هي side by side، يبقى 5 multiply 5 ب 25، دي كده البيز اريا multiply الهايت اللي هو ال 4. لما اعمل 25 multiply 4 تبقى equal 100 cubic centimeter. Number 13. If the tallness of a pupil in a picture is 15 centimeter and its real tallness is 1.5 meter, then the drawing scale. يبقى أنا عاوز drawing scale، يبقى هعمل 15 centimeter to 1.5 meter. المتر هعمل له multiply 100 يبقى 15 to 150. هعمل simplest form تبقى 1 to 10. Number 14. In the opposite figure أنا هنا عندي length أو line اسمه A B C D E، هو A E، وال A E ده متعمل له divide لparts. البارتس دي are equal، يعني A B equal B C equal C D equal D E. تمام. فأنا عاوز أعرف الريشيو ما بين ال A C وال B E. أدي ال A C، طب ما ال A C دي اللي هي كام بارت؟ هلاقي هنا 2 parts. تمام. طب ال B E هلاقي هنا 1 2 3، يبقى 2 2 3. بس كده؟ بس كده. انا بس عايزك تعمل لي كاونت للبارتس بتاعت الاي سي كانك بتعمل كاونت لللينس. تمام. Number 15. If x plus 12 over 6 equal 4, then x equals what? اول حاجه ال 4 دي ممكن نعملها fraction، يبقى 4 over 1، يبقى ال x plus 12 هي equal 24. ال positive in another side، ال plus in another side minus، يعني ال x هتبقى equal 12. اوكي، اذا انا عملت 24 minus ال 12 تبقى equal 12. اوكي. طيب. Number 16. Discover the pattern and describe it, then complete by repeating twice. طيب انا هنا عندي pattern. الباترن ده عاوزك تعمل لي repeating twice. هلاقي في الباترن ده انا عندي rectangle square و triangle، بعدين square و down triangle، بعد كده triangle in up و square in down. يبقى next one هلاقي ان السكوير هو ال up والtriangle down، والnext one هلاقي الtriangle هو اللي بقى up والسكوير down. اوكي. The sum of measure of any consecutive angles in the parallelogram equal 180. دي من الحاجات اللي المفروض نبقى already حافظينها. 42 cubic centimeter عاوز اعملها convert to letter. عشان اعمل convert من cubic centimeter لletter بعمل divided ال 1000 يبقى equal 0.042. 3 over 7 equal 12 over y. Then 3 times y equal space times space. هو انا هنا مش عاوز اعمل calculate للفاليو بتاعت الواي، هو كل اللي عمله عمل 3 times الواي، يبقى انا هعمل له 7 times 12. بس كده. Number 20. The rectangle is a parallelogram has one right angle. يبقى ال rectangle is a parallelogram has one right angle. Number 21. The ratio between 18 hours and 1 day. أنا عاوز ratio ما بين ال 18 hours وال 1 day. ال 1 day 24 hours. يبقى دي 18 to 24. ال 18 وال 24 نقدر نعملهم divided by 2 divided by 3 و divided by 6. يبقى نقدر نعمل divided by 6 على طول، هتبقى 3 to 4. Number 22. If the paying price of average is 2,400 pounds, its selling price 2,640 pounds, then the percentage of the profit is what? طيب أنا هنا دي كأنها essay problem، فأنا هعمل ال cost price وال selling price وال profit بتاعي. ال cost price هو 2,400 وال selling price 2,640،
يبقى البروفيت بالنسبه لي ان انا اعمل ماينس ما بين الكوست برايس والسيلينج برايس، هتبقى 160. تمام. الكوست برايس هو هنا 100%، يبقى السيلينج برايس بإكس والبروفيت بواي. انا هنا عاوز اعمل كالكوليت للبرسنتج بتاعت البروفيت اللي هي الواي، يبقى الواي ايكوال 100 multiply ال 160 over ال 2400. Okay. Number 24 the center offset. ال center offset ده بعمل lower plus ال upper divided by 2، يعني بعمل lower set plus ال upper set divided by 2. طيب 1.1 to 5.5 عاوز اعملها simplest form، يا اما تعملها على الكالكوليتر على طول فهتديني 1 to 5، يا اما هتعمل على يا اما تعملها بستبس يبقى 1.1 to 5.5 هعمل تايمز 10 في التو سايد، يبقى هو في التو تيرمز يبقى هنا بقت 11 وهنا بقت 55، هتعمل ديفايدد ال 11 هتطلع معاك ب 1 to 5. Number 26 the difference between the greatest value and smallest value in set of individuals is called. يا ترى الديفرنس ما بين الجريتست والسمولست هو مين؟ قال لي ده الرينج، يبقى ممكن يجيب لي الديفينيشن نفسه عاوز الايه؟ الاكسبريشن. Number 27 10% plus 9 over 20 equal how many percent؟ طب انا عاوزها بايه؟ الانسر بالبرسنت، يبقى انا مش هعمل convert لل 10%، انا هعمل convert لل 9 over 20. ال 9 over 20 دي هعملها تايمز ال 100 هتلاقي equal معاك 45%. تمام؟ طيب ال 45 دي اعملها بقى بلس ال 10 هتبقى equal 55%. Number 28 if the values of a frequency distribution lie between 20 and 60 then the range، أنا عاوز الرينج يبقى ال greatest اللي هي 60 minus ال 20 تبقى equal 40. Number 29 if A to B equal 2 to 3 and B to C 4 to 5 يبقى أنا هعمل A to B to C، ال A to B 2 to 3 ال B to C اللي هي 4 to 5، ادي الكولوم الكومبليت هيعمل فيلينج يبقى هنا 3 وهنا ال 4، هعمل المالتبلاي هيبقى 8 و 12 وهنا 15. انا عاوز ال A to C يبقى 8 to 15. Number 30 2 كيلوغرام و 300 جرام، ال 2 كيلوغرام دي 2000 جرام، لما اعملها simplify هنكنسل ال 2 0 مع ال 2 0 هيبقى 20 to 3. Number 31 if a brush's price of refrigerator is 2,400 pounds and its selling price equal to 2,640 pounds then the percentage of the profit equals what؟ شايفين الاكسرسايز نمبر 31 هو نفس الاكسرسايز بتاع 22، لان هو هنا الكوست برايس ب 2,400 والسيلينج برايس ب 2,640 وعاوز البرسنتج بتاعت البروفيت، يبقى هي نفس الكويشن ده. تمام؟ طب انا حاططها ليه؟ عشان تتدرب عليها تاني. اوكي؟ طيب number 32 in the opposite figure complete the following. the figure AXYD represent what؟ انا عندي AXYD الفيجر ده هتلاقي فيه هنا السايد ده 4 والسايد ده ب 3 يبقى ده ريكتانجل. طيب الفيجر XBCY هلاقي ان السايدز ار ايكوال، هنا 4 وهنا 4 يبقى ده سكوير. طيب الفيجر اللي هو ABCY ده ترابيزيوم يا مستر، يبقى ده هنا ترابيزيوم. اوكي طيب and its parameter، عاوز اعرف البارامتر بقى بتاع الترابيزيوم ده. طيب السايد ده 4 بلس السايد ده 4 كمان، السايد ده
البارت ده هنا كده ب 4 والبارت ده ب 3، يعني السايد ده كله ب 7. وبعدين الدياجونال ده او السايد ده 5، يبقى هعمل 4 بلس 4 بلس 7 بلس ال 5. 4 بلس 4 8، 8 بلس 7 15، 15 بلس ال 5 يبقى 20 سنتيمتر. Number 33. The volume of the cube whose edge length equals the side length of a square of parameter 16. انا اول حاجه مديني البارامتر بتاعت السكوير ب 16، يبقى السايد لينث بتاعته ان انا هعمل البارامتر ديفايدد ال 4، يبقى 16 ديفايدد ال 4 تبقى ايكوال 4 سنتيمتر. يبقى انا كده عملت كالكوليت للسايد لينث بتاعت السكوير اللي هو نفسه الايدج لينث، لانه بيقول الايدج ايكوال السايد لينث بتاعت السكوير. يبقى الايدج 4، يبقى الفوليوم بتاعت الكيوب هتبقى 4 ملتبلاي 4 ملتبلاي 4 تبقى 64. Number 34. 6500 cubic decimeter. عاوز اعملها convert to cubic meter. عشان اعمل convert من cubic decimeter لcubic meter بعمل divided ال 1000 هتبقى 6.5. Number 35. 3.45 liters plus 0.5 cubic decimeter plus 50 cubic centimeter equal space liter. طيب اول حاجه انا محتاج الانسر بايه؟ باللتر، فده لتر والكيوبيك ديسيمتر هو اللتر، يبقى انا فاضل لي بس مين؟ ال 50 كيوبيك سنتيمتر ان انا اعمل لها كونفيرت. لما اعمل كونفيرت من كيوبيك سنتيمتر لكيوبيك ديسيمتر اللي هي اللتر يبقى هعمل ديفايدد ال 1000، هتبقى هنا الانسر بتاعت ال 50 لما اعملها ديفايدد ال 1000 هلاقيها ايكوال 0.05. هبدا اعمل بلس ل 0.05 بلس ال 0.5 بلس ال 3.45. هعمل بلس هنا يبقى دي 5 وادي 9 وادي بوينت وادي 3 يبقى 3.25. اوكي تمام. Number 36. If the length in drawing is 3 cm and real length is 9 km then the drawing scale. يبقى انا هنا عندي 3 cm و 9 كيلومتر. الكيلومتر عشان اعمل له convert to سنتيمتر يبقى times 100,000 يبقى 3 to 900,000. هعمل السامبلز to 4 هتبقى 1 to 300,000. Number 37. The ratio between the side lengths of a square and its parameter. يبقى 1 to 4 لان قال لي السايد لينث هو الفيرست. Number 38. The number of sets. النمبر اوف سيتس وده من الرولز اللي هتلاقوها موجوده في السمري ان انا بعمل النمبر اوف سيتس بعمل الرينج divided اللينث اوف سيتس يبقى الرينج divided اللينث اوف سيتس. Number 39. If the volume of a cuboid is 64 cubic centimeter and the area of its base is 16 then its height equal what؟ انا عاوز اعمل calculate الهايت يبقى الفوليوم over البيز اريا على طول عشان هنا given base area يبقى 64 divided ال 16 تبقى equal 4 centimeter. Number 40. If x 18 6 9 are proportional quantities يبقى انا هعمل x over 18 equal 6 over 9 الكروس مالتيبليكيشن او هنا 9 becomes 18 يعني عمل times 2 يبقى ال 6 times ال 2 تبقى ال x ب 12. Number 41. A metallic piece is in the shape of a cube of edge length 40 cm. It's melted and converted into a cuboid whose base area equals 2000 square centimeter. Then its height. أول حاجة أنا عندي metallic piece of the shape cube الإدج length 40 يبقى الفيرست هعمل calculate للفوليوم بتاعت الكيوب. الفوليوم of cube إن أنا هعمل 40 multiply ال 40 multiply ال 40 هتبقى equal 64,000 cubic centimeter. ده الفوليوم بتاع الكيوب. الكيوب ده عملت له melted وعملت له convert لكيوبويد يبقى the same volume. البيز اريا ب 2000 انا عاوز اعمل calculate الهايت يبقى الهايت ان انا هعمل الفوليوم divided البيز اريا يبقى ال 64,000 divided ال 2000
هكنسل 3 0 مع 3 0 يبقى 64 divided 2 تبقى 32 سنتيمتر. Number 42. If the marks of 6 pupils in one of the tests are 36, 40, 57, 33, 29 and 49. أنا عاوز أعمل calculate range. يبقى الرينج ال greatest value اللي هي 57 minus ال smallest value اللي هي 29. لما أعمل minus هيطلع معايا 28. أوكي؟ طيب. Number 43. If the actual length of an insect, the actual length هنا يعني قصده يقول لي إن ال real length ب 0.2 millimeter and its length in the picture is 1.2, then the drawing scale. أنا عاوز أعمل drawing scale يبقى drawing length to real length. drawing length هو 1.2 سنتيمتر والreal length هو 0.2 millimeter. هنا بقى هنعمل convert للسنتيمتر ان انا اعمل times 10 هتبقى 12 to 0.2. نقدر نعمل simplify ان انا اعمل times 10 في ال 2 هتبقى 120 to 2 واعمل simplify تبقى 60 to 1. او ممكن على طول على الكالكوليتر ان 12 divided ال 0.2 طلع لي 60 to 1. تمام. If the following figure in the pattern انا عاوز اعرف ال following figure في الباترن ده. هنا عمل لي الريكتانجل ده في الليفت سايد، بعد كده عمل لي في الرايت سايد، بعد كده عمل لي في الليفت داون. يبقى هنا فاضل مين؟ في الليفت رايت الداون رايت. يبقى الريكتانجل وادي البارت ده هو اللي شادد. اوكي؟ تمام. Number 45. Is the volume of a cube equal 0.027 cubic decimeter, then the length of its edge length equal space centimeter. أنا عاوز أعمل له convert لمين؟ للسنتيمتر. طب ده cubic decimeter. يبقى 0.27 هعمل لها times ال 1000 هتبقى 27 cubic centimeter. بس انا بقى عاوز الايدج لينث. what times itself equal 27 اللي هي L3. Number 46. triangle square rectangle circle square triangle circle square triangle circle square. يبقى الباترن هنا is repeat للتراينجل والسيركل والريكتانجل والسكوير. يبقى triangle والcircle والsquare هو بيعمل repeat للشيبس ديت. Number 47. If 95 is a maximum value all in the set and the range equal 47, then the minimum value. احنا طبعا عارفين ان الرينج هو الماكسيمم او الجريتست فاليو minus المينيمم. يبقى maximum هنا minus المينيمم. يبقى انا عاوز المينيمم فاليو يبقى هعمل الماكسيمم minus الرينج. يعني ال 95 سوري minus ال 47 هيطلع معايا equal 48. اوكي تمام. 8 hours و 3 1/3 hour days. طيب الاول لازم اعمل convert للdays. انا عندي 3 1/3 day. ال 3 days انا عارف ان هم ب 72 hours والthird day ب 8 hours. لما اعمل لهم بلس هيبقى 80. يبقى انا عندي 8 hour و 80 hours. هعمل simplest form تبقى 1 to 10. Number 49. In the opposite figure ABCD is a parallelogram in which measure angle B ب 120. يبقى ال opposite angle اللي هي دي ب 120 اهي على طول. تمام. measure angle A دي ال consecutive يبقى انا هعمل 180 minus ال 120 تبقى equal 60 degree. طيب ال CB4 يبقى ال opposite side ب 4 سنتيمتر. ال AB ب 2 يبقى ال opposite side ب 2 سنتيمتر. طب هو بيقول لي complete هنا ان ال AD parallel لمين؟ ال AD parallel لل CB وبعمل line segment كده.
طب البارامتر يا اما عندك تعمل السم بتاع السايدز كلها يا اما تعملها زي ريكتانجل، تقول 4 بلس ال 2 between two bracket times 2 هيطلع معايا ب 16 سنتيمتر. اوكي. Number 50. Space is a sheet contains a set of data. Data. Some of them is descriptive data, and the other quantitative data belong to a certain person or a thing. ده ايه ده بقى؟ السي في. السي في هو sheet contains the data من descriptive و quantitative data عن person أو things. اوكي؟ طيب ممكن ما نقولش السي في، ممكن نقول كمان حاجة تانية، نقول اللي هو الابليكيشن. اوكي؟ يبقى ممكن نقول application كمان. طيب number 51. The range of set of values 9 3 2 8 is الرينج ان انا هعمل 9 ال greatest value minus ال 2 تبقى equal 7. Number 52. If the length of an insect in the picture is 10 centimeter and its real length is 2 millimeter, then the drawing scale is what؟ انا عاوز drawing scale، يبقى ال drawing length اللي هو 10 سنتيمتر والريل length اللي هو 2 مليمتر. ال 10 سنتيمتر هعملها تايمز 10 هتبقى 100 to 2. هعمل السامبلز 4 هتبقى 50 to 1. Number 53. The ratio between 12 كيرات to 2.5 فدان. الفدان 24 كيرات، يبقى ال 2 كيرات يبقى 48 والهاف هيبقى ب 12. هعمل بلس يبقى عندي كده مستر في 60 كيرات، يبقى 12 to 60. هعمل السامبلز فورم تبقى 1 to 5. خلي بالك ان احنا ممكن ناخد ال 2 1 over 2 دي اعملها تايمز ال 24 فهيطلع لي 60 على طول من غير ما اعمل لها كالكوليت زي ما انا بعمل كده. طيب if the drawing scale more than 1 this express. خلي بالك من البوينت المهمه جدا واللي هتلاقيها موجوده في السمري. the drawing scale more than 1. لو الدروينج سكيل more than 1 ده بيعمل اكسبريس على ايه؟ بيعمل اكسبريس على الماكسمايزيشن اللي هو بنقول عليها ريدكشن. الماكسمايزيشن or الانلارجمنت. اوكي تمام. The parallelogram is space of if the measure of one angle it's equal 90. يا ترى مين الباراليلوجرام اللي لو الانجل بتاعته ب 90؟ يبقى ده rectangle. يبقى rectangle is a parallelogram one of angle is 90. The proportional is البروبورشنال هو ايه؟ ده من الديفينيشن اللي هتلاقيها برضو موجوده في السمري. انا باكد على البوينت دي كويس جدا. البروبورشنال هو equal او equality between two ratios or more. ان الاقي two ratio or more equal يبقى بقول عليها proportional. Number 57. The ratio between the side lengths of rhombus and its parameter تبقى 1 to 4. 58. A cube its volume 8 cubic centimeter and its edge length equal what؟ يا ترى مين الإيدج لينس اللي انا اعمل له تايمز اتسيلف يبقى ايكوال 8؟ هلاقي ان ال 2. The cube is cuboid with space dimensions. يا ترى الكيوب هو ايه؟ هو cuboid الدايمنشنز بتاعته ايكوال يبقى equal dimensions. تمام؟ وده برضو من الديفينيشن اللي هي هلاقيها موجوده في السمري. 1500 cubic centimeter وهنا 0.5 cubic decimeter. عاوز اعملها باللتر. طب ما هو اللتر هو الكيوبيك ديسيمتر، يبقى انا مش هعمل كونفرت ده، انا هعمل كونفرت للكيوبيك سنتيمتر. ان انا هعمل ديفايدد ال 1000 هيطلع معايا 1.5. يبقى ال 1.5 بلس ال 0.5 هتبقى ايكوال 2 لترز. 50 جرام و 25 جرام هنا ذا سيم يونت، يبقى هعمل سمبليفاي على طول هيبقى 2 to 1. The diagonals are equal in length in each of space and space. يا ترى الدياجونال ايكوال في مين؟ هلاقيهم موجودين ايكوال في السكوير والريكتانجل.
وده برضو موجود في السمري. انا باكد تاني على السمري. السمري مهم جدا جدا جدا. Number 63. If 2 over 11 equal 4 over x, then x equals what? هنعمل cross multiplication. أول 2 becomes 4 يبقى هنا عمل times 2 يبقى نعمل times 2 يبقى ال x ب 22. The volume of cuboid is 64 and base area 16. يبقى ال height إن أنا أعمل ال base area الفوليوم divided ال base area. يبقى الفوليوم 64 divided ال base area اللي هو 16 تبقى equal 4 سنتيمتر. 120 cubic decimeter. عاوز اعملها convert cubic centimeter يبقى هعمل multiply ال 1000 يبقى 120,000. اوكي طيب. Number 63. If one of angles of parallelogram is right, then it's called rectangle. If x over 3 equal 9%, 9% يعني 9 over 100. واعمل الكروس مالتيبليكيشن تبقى الاكس هنا equal 0.27. هنا ال 7 becomes 21 يبقى عمل مالتبلاي 3 يبقى نعمل مالتبلاي 3 يبقى الفاليو بتاعت الاكس ب 6. هل احط ال 6 هنا؟ لا. ليه؟ لان هو بيقول لي زين اكس ماينس 2 يعني بعد ما عملت كالكوليت للفاليو بتاعت الاكس اعمل لي بقى 6 ماينس ال 2 تبقى equal 4. اوكي؟ ده من الكويشنز المهمه جدا. 1.45 لتر plus 0.5 cubic decimeter plus 50 cubic centimeter equal how many liters؟ طب انا عندي ده لتر وده لتر يبقى فاضل بس ال 50 ان انا اعمل ده divided ال 1000 هيبقى equal 0.05. اوكي تمام. هنبدا نعمل بلس هيطلع معايا 1.95. The number 6, 8, 3 and x are proportional, then x equals what؟ يبقى انا عندي 6 over 8 equal 3 over x. هنا ال 6 becomes 3 يعني اتعمل لها divided by 2 يبقى نعمل هنا divided by 2 يبقى ال x equal 4. Number 71. The volume of cube which the sum of all its edge lengths is 36. هو هنا مديني السم بتاع الedges ب 36 يبقى 36 divided by 12 equals 3 سنتيمتر. ده كده الايدج لينث. يبقى الفوليوم ان انا اعمل 3 multiply 3 multiply 3 يبقى 27 cubic centimeter. The four sides are equal in length in each of square and rhombus. Okay. 1 minus 95%. ال 1 هنا يعني 100% minus 95 يبقى equal 5%. Number 74. If the base parameter of cube is 20 centimeter long, then its volume. أنا هنا عندي البيز parameter. البارامتر بتاعت البيز ب 20 يبقى السايد هنعمل ال 20 divided ال 4 يبقى equal 5. ده كده الايدج لينث. يبقى الفوليوم بتاعت الكيوب 5 multiply 5 multiply ال 5 يبقى 125. 1500 cubic centimeter عشان اعمل لها convert للتر يبقى اعمل divided ال 1000 هيبقى equal 1.5. Okay. The parallelogram in which the sum of the measures of any two consecutive angle equal 180. طيب number 77. ده سؤال من الأسئلة اللي ممكن تتلخبط فيها تقول هو أنا هعمل هنا إيه؟ The ratio between two numbers equal space over space. First number over the second number. بس كده؟ يا مستر بس كده. مش هنعمل حاجة تاني ولا أي حاجة تاني. تمام. يبقى first over second. طيب number 78. The description of the pattern. الباترن ده عاوز اعرف الديسكريبشن. اكيد هو بيعمل ريبيت. اوكي ريبيت بقى لمين؟ ريكتانجل وبعد كده تراينجل ان اب تراينجل ان داون وسيركل. يبقى ريكتانجل وتراينجل اب تراينجل داون وسيركل وبيعمل ريبيت للشيبس ديت. 1 over 2 to 3 over 4 to 2 over 3 equal 6 to space to space. الكويشن ده من الكويشن المهمة جدا واللي ما قابلناش كتير. بس تعالى نشوفه كده مع بعض.
انا هنا هعمل 1 over 2 to 3 over 4 to 2 over 3. اول حاجه هنشوف الجريتست دينامينيتور. الجريتست دينامينيتور اللي هو ال4. فانا هعمل ال4 دي يا ترى هي divisible by 2 yes انما divisible by 3 no. فهشوف number divisible by 3 و4 و2 بس يكون lowest. فهلاقي ان 4 times ال3 هلاقيها ب 12. ال 12 ده common divisible by all denominator. يبقى انا هعمل 12 هنا و12 و12 وبعدين هعمل الديفايدد denominator والانسر اعمل له تايمز بالنيميريتور. يبقى 12 divided 2 ب 6 6 times 1 ب 6 12 divided 4 ب 3 3 times 3 ب 9 12 divided 3 ب 4 4 times 2 ب 8. هنكنسل كل الدينامينيتور عشان هما similar. يبقى النيميريتور بتاعي او ريشيو 6 to 9 to 8. ده من الكويشن اللي خلي بالك مهمة جدا جدا جدا. Number 8. If 78 is the greatest individual of set and the range is 39, then the smallest individual of these sets. طب احنا اتفقنا ان عشان نجيب ال smallest value بعمل ال greatest value او ال maximum minus ال range اللي هو 39. يبقى 78 minus 39 هتبقى equal 39. The drawing scale space divided the real length. طبعا drawing length divided by the real length. The following figure in the pattern. هنا مديني square والسكوير ده عامل له divided ل 4 parts وعامل لي colored لل left down بعد كده عامل لي لل left up بعد كده عامل right up. يبقى هنا هنعمل لل right down. اوكي. The length is space data. يا ترى اللينس ده ده quantitative data. يبقى هنا اللينس هو quantitative data. Okay. Number 84. The ratio between the length of side of equilateral triangle and its parameter. equilateral triangle والبارامتر تبقى 1 to 3. وده نخلي بالنا من الحاجات اللي هتلاقوها برضو في السمري. measure A ب 70 يبقى الميجر B دي الكونسيكيوتيف يبقى هتبقى 110. ليه؟ عشان عملت 180 minus ال 70. 15% plus 10% plus 3 over 4 equal how many percent؟ طب انا عاوزها percent يبقى لازم اعمل convert ل 3 over ال 4. ان انا اعملها times ال 100 هتبقى equal 75%. اوكي؟ طيب يبقى 75 plus ال 10 plus ال 15 هلاقي هنا 10 plus ال 15 ده 25 plus 75 يبقى هنا equal 100%. A cube which the area of its base equal 25. الاريا بتاعت البيز بتاعت الكيوب ب 25 يبقى الايدج نفسه ب 5 عشان هو الاريا هي ايدج ملتبلاي ايدج او سايد ملتبلاي سايد. يبقى الايدج 5 يبقى الفوليوم 5 ملتبلاي 5 ملتبلاي ال 5 ب equal 125. الرينج equal the maximum mark minus المينيمم مارك. اوكي. طيب 16 كيرات to 1 فدان. ال1 فدان ده ال1 فدان هنا يا مستر المفروض ان هي هتبقى ايه 24 كيرات. يبقى 16 to 24 ان انا هعمل ايه يا مستر 16 to 24 ان انا هعمل simplify divided by ان انا 16 وال 24 اهيت اقدر اعمل لهم divided by 2 وباي 4 وباي 6 وباي 8 صح. يبقى لما اعمل divide by 8 هتطلع هنا 2 to 3. Number 90. If the marks of 5 students in a test are 49, 36, 57, 33, 29, then the range of these marks انا عاوز اعمل range يبقى ال greatest value اللي هي 57 minus ال smallest value اللي هي 29 هلاقيها equal معايا 28. The fraction 3 over 8 as a percentage يعني بيقول لي الفراكشن ده عاوز اعمل له convert percentage يبقى اعمل times ال 100. ال 3 over 8 ده يا مستر ان انا اقدر اعمل times ال 100 هيطلع معايا يبقى 3 over 8 times ال 100 هيطلع معايا 37.5%. The four sides are equal in length in each طبعا equal in square and rhombus.
if A to B 3 to 4 and B to C 8 to 5 8 to 5 يبقى هنا عاوز ال A to B to C يبقى دي ال A to B to C ادي 3 to 4 اللي هي ال A to B وبعدين ال B to C 8 to 5 وادي الكولوم الكومبليت هيعمل فيلينج يبقى هنا 4 وهنا 8 هعمل تايمز يبقى 24 وهنا 32 وهنا 20 نقدر نعملهم divided by 4 كلهم عشان ده samples to form يبقى هنا 6 وهنا 8 وهنا مستر 5 يبقى الريشيو بتاعتي 6 to 8 to 5 in the opposite figure الباراليلوجرام دوت انا عندي الميجر بتاعت البي 120 يبقى الاوبوزيت انجل دي ب 120 والانجل ديت اللي هي دي اي سي ب 35 نقدر نعمل كالكوليت الانجل اللي هي الاي سي دي ان انا اعمل 180 ماينس اوبن براكت 120 بلس ال 35 هنا يطلع معايا ب 155 لما اعمل لها ماينس ال 180 هيطلع معايا ب 25 degree. The volume of cuboid طبعا هنا مديني space times space يبقى البيز area multiply الهايت 22 over 110 عايز اعمل لها convert للبرسنتج يبقى بعمل times ل 100 هيطلع معايا هنا الزيرو كانسل مع الزيرو هيبقى 22 over 11 ممكن نكنسل 11 مع 11 يبقى 2 يبقى 20%. اوكي The square is a rectangle its diagonal are يا ترى السكوير هو ريكتانجل الدياجونالز بتاعته مالها طب احنا عارفين الريكتانجل اللي الدياجونالز بتاعته equal and not perpendicular يبقى لما يكون الريكتانجل الدياجونال بتاعته perpendicular it will be what it will be square يبقى الدياجونال في الريكتانجل هم equal but not perpendicular يبقى لما اقول ان الريكتانجل الدياجونال بتاعته perpendicular يبقى هنا becomes square. طيب الدروينج سكيل space divided space ان هو drawing length divided real length. The following figure in the pattern ومديني ريكتانجل وعامل لي سكوير السكوير هنا وعامل لي انجل هنا وبعد كده عمل ديفايدد للدياجونال دي وبعد كده عمل ديفايدد دياجونال دي يبقى هنا هنعمل كده وانا عملت الدياجونال في ده وبعدين الدياجونال كده وبعدين هيبقى هنا انا عامل في نمبر 99 the following figure in the pattern انا هنا عامل ريكتانجل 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 اول حاجه تعمل ريكتانجل ادي اول حاجه بعد كده عمل الرايت انجل في الليفت اب بعد كده ليفت داون بعد كده رايت داون يبقى انا هعمل الرايت انجل في الليفت الرايت اب طيب بعد كده عمل لي الانجل دي ليفت داون ليفت اب رايت اب يبقى انا هعمل رايت داون اوكي تمام if x plus 4 over 6 equals 3 and x equals what طبعا ال 3 ديت هنعمل 3 over 1 ونعمل cross multiplication يبقى ال x plus ال 4 تبقى equal 12 يبقى ال x هنا تبقى equal 8 the two diagonals are equal in length in each of هلاقيه في السكوير وهلاقيه كمان في الريكتانجل اوكي طيب number 102 4.8 لتر عاوز اعملها convert to cubic centimeter يبقى multiply ال 1000 هيطلع معايا 4800 the volume of cuboid base area multiply ال height the a cube of edge length 6 يبقى الفوليوم بتاعته 6 multiply ال 6 multiply ال 6 يبقى 216 0.825 عاوز اعملها convert البرسنتج يبقى بعمل multiply ال 100 هيبقى equal 82.5 The two diagonals are perpendicular in each square and rhombus. A water tap is leaking 360 liters of water in 1 hour. Then the leaking rate انا عايز اعمل الريت بص بقى خلي بالك لتر بير ايه minute يبقى الاور هنا هنعملها convert المينت اللي هي 60 minute يبقى ال 360 divided ال 60 تبقى equal 66 6 بس 6 لتر
per minute. يبقى هنا 6. Number 108. In the opposite figure A B C D is a parallelogram. انا عندي measure B. يا ترى الميجر B دي هتبقى equal لميجر D. ال AB هيبقى equal لل CD. ال MA هتبقى equal لل MC. ال AD parallel لل CB. هو بس عاوز يعرف يشوفني انا عارف ال properties بتاعت البارالوجرام ولا لا. 7 over 20 equal space percentage. ان ال 7 over 20 هعملها times ال 100 هتبقى هنا يا مستر معايا ب 35%. A center of the set. السنتر بتاعت السيت بعمل ايه؟ بعمل ال lower plus ال upper divided by 2. In proportion 2 over 3 equal 4 over 6. The sum of the first and the third. أنا عاوز أعمل السم بتاعت ال first وبتاعت ال third يبقى equal 6. The four angles are right in each of. هلاقي إن ال four angles equal في ال right في ال square وكمان في ال rectangle. Space equal maximum mark minus the minimum mark اللي هي ال range. A computer color printer prints 60 papers each 5 minutes. عاوز اعمل الريت للworks اللي هي البرنترز يبقى هنا 60 divided in 5 تبقى equal 12 paper per minute. A over B equal C over D. هو هنا عامل الكروس multiplication AD يبقى هنا ال B times C. The next figure عامل 2 line وعامل لي الاب هلاقي سكوير وبعدين تراينجل بعدين تراينجل وسكوير سكوير تراينجل يبقى النكست ادي هنعمل كده ونعمل تراينجل ان اب وسكوير ان داون. 7 كيوبيك سنتيمتر وهنا ملي لتر عشان نعمل كونفيرت الكيوبيك سنتيمتر تو ملي لتر. ازاي يا مستر ما فيش كونفيرت؟ تمام لان السنتيمتر كيوبيك سنتيمتر هو نفسه الملي لتر يبقى هنا 7. The ratio between the two numbers 1 and 2 over 7 1 2 and quarter. عاوز اعملها simplest form. طيب دي ممكن نعملها على الكالكوليتر على طول او ممكن نعمل كده 1 2 over 7 2 2 and quarter نعمل mixed number نعمل له convert ل improper يبقى ده 7 7 times 1 ب 7 plus 2 يبقى هنا 9 هنا ادي 4 4 times 2 ب 8 plus 1 يبقى هنا 9 ممكن نكنسل 9 مع 9 هتبقى 4 to 7. Draw the next shape in the pattern triangle rectangle triangle يبقى هنا rectangle. The range of the value ادي الرينج هنا اهو الماكسيمم minus المينيمم 24 over 80. ده ممكن نعمله simplest form الاول ال 24 over ال 80 نقدر نعمل divided by 8 تمام هيطلع معايا ب 3 over ال 10 نعمل تايمز بقى 100 عشان اعملها لبرسنتج هيطلع معايا ب 30%. Number 122. In the opposite figure ABCD is a parallelogram with measure A equals 60 BC equals 7 AB equals 5. طب انا عندي ال A ب 60 يبقى ال opposite angle ب 60 ال BC ب 7 يبقى ال opposite side ب 7 سنتيمتر تمام ال AB 5 يبقى هنا ال AB 5 يبقى ال opposite side ب 5. تعالى بقى نشوف ال finding what measure angle ADC ADC يعني ال consecutive يبقى 180 minus ال 60 يبقى equal 120 length of AD ده ب 7 سنتيمتر تمام. The sum if the sum of edges length of a cube 24 السم بتاعت ال edges ب 24 يبقى 24 عاملها divided 12 تبقى equal 2 سنتيمتر يبقى الفوليوم 2 multiply 2 multiply 2 تبقى equal 8 cubic centimeter. 1 2 3 and x are proportional يبقى هنعمل 1 over 2 3 over x يبقى هنعمل cross multiplication او ال 1 becomes 3 يبقى عمل times 3 يبقى ال 2 times 3 يبقى هنا x equal 6. If the drawing length is 3 centimeter and the real length 9 meters then the drawing scale يبقى 3 سنتيمتر to 9 متر ال 9 هنعمل times ال 100 يبقى 3 to 900
هنعمل السمبليفاي تبقى 1 2 300. بكده نكون خلصنا كل اسئله الكومبليت اللي ممكن تجيلك في اي مودلز، اي جوفرن ريت. ما تنساش لو عجبك الفيديو تشترك في القناه وتفعل الجرس. انتظروا الجزء الاخير مع الاساي بروبلم، جزء مهم جدا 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 جدا. اشوفكم في حلقه جديده. Goodbye and good luck.